هتلاقي الازاز بقى لونه ابيض، هتلاقي ايدي ازرقت. يعني ايه؟ يعني اللون ده بيطلع اهو، بصي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، متابعينا في الرحمن سنتر، اهلا وسهلا بكم. مش طالع اقول لك ان انا الوحيد اللي ببيع طقم كاسات ب 65 جنيه، بس بفضل الله انا الوحيد اللي بقول ان الرسومات والالوان اللي على طقم الكاسات ب 65 جنيه بتطلع، ما دام مش حفر على الازاز بتطلع. يعني ايه بتطلع يا رحماني؟ يعني بص كده على الكاس دوت ب 65 جنيه، نفس فكره الالوان اهيت موجوده، ده ب 150 جنيه. دوت بيطلع ودوت ما بيطلعش. تعالى كده نوريهم يعني ايه بيطلع. ادي عندي سلك اهو ميه، لو بصينا كده وعملت كده انا هتلاقي الازاز بقى لونه ابيض، هتلاقي ايدي ازرقت. يعني ايه؟ يعني اللون ده بيطلع اهو، بصي. بصي الازاز بقى لونه ابيض. طب انت يا رحماني بتجيب لي حاجه بتطلع؟ انا بقول لك عشان خاطر في عروسه بتبقى عايزه حاجه هاديه كده كده، بتقول لها في النيش مش هستخدمها، فانا بجيب لها السعر اللي هي عايزاه. بصي ده لون اهو، امسح فيه زي ما انا عايز، اللون اللي عليه مش هيطلع. ده ب 150، ده ب 65 جنيه. الفكره ان انا مش ببيع لك حاجه بسعر حاجه اهو. ده مستحيل اللون اللي عليه يطلع. طب يا رحمن الاتنين نفس الشكل، يا رحمن الاتنين نفس الشكل. ازاي نفرق ما بين اللي بيطلع وما بيطلعش؟ انت هنا لما بتنورينا احنا بنعرفك اللي بيطلع ونعرفك اللي ما بيطلعش. اهم حاجه عند الرحماني المصداقيه، اللون اللي بيطلع هيقول عليه بيطلع، واللي مش بيطلع هيقول لك عليه ثابت.